السلام عليكم الاخوت، بخير، صحيحه، في امان الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. مبروك عواشركم الخوت، مبروك عيدكم، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة يا ربي. خوت، الغليمه راه مازال سارحه. اليوم ضال شي حال سخون، حال سخون تبارك الله، بزاف. ما خرجاتش بكري، ما خرجات حتى المهم حتى 5:30، هذيك 5:30 الجديدة عاد باش خرجات الغلم. هي تبارك الله راه مازال باقا سارحه. الضو ديال المدينة ها هو راه شاعل، ها هو مازال غادي تبقى دابا سارحه. بلاتي واحد الساعة ونص اخرى ولا 2 سوايع غادي تبقى سارحه دابا. علاش؟ حقاش الغلم يلا بردت وغادي تبدا تاكل. بالنسبة اللي بغيت نقول لكم، الغلم غتولي خاصها تولي تخرج بكري وتدخل بكري، وما تخرج مع الطلاق وما تدخلش بكري، خاصها ثاني تبقى مع الطلا بالليل. هاد الشرقي واعر، الغلم صعيب عليها بزاف. الغلم خاصها كل مرة تورد، كل مرة تشرب الماء. بالنسبة للحولي تا هو خاص الماء ما يحيدش من عنده، لحقاش هاد الايامات كاين تبارك الله الحال سخون بزاف والحولي يدمر، فهمتوا؟ ضروري ما يكون عنده الماء والماء يكون بارد، خاص الحولي فما يدور يشرب باش يبقى تاري. وبالنسبة للغلم، الغلم خاصها تبقى سارحه، تعطل في السرح، الا حقاش دابا يلاه الغلم بردت، ها هي يلاه بردت راه سارحه دابا، ما غاديش ندخلها دابا، غادي تبقى معطلة. والخروج غادي تولي تخرج بكري في الظلمة وتدخل شوية بكري على الشمس، تكون شبعانه هذيك الساعة، تدخل تورد ميها وتدخل ملي تبغي تخرج ثاني تعاود تورد وديزا مزيانه. من الاحسن باش الغلم ما يشربهاش هذاك الحال سخون، وهذاك الحال سخون راه صعيب على الغلم، راه كيحرق الغلم. خاص الغلم تدخل تقيل شي بلاصة تكون مغربية، وهذا هو اللي كاين الخوت. تبارك الله عليكم، وشكرا على الكومونتيرات ديالكم، وسمحوا لي الناس اللي ما كنجاوبوش الكومونتيرات، والله راه بزاف ديال الكومونتيرات وما مثاليش هذاك الشيء. علاش؟ قوة ديال الشقم هاد الايامات ديال العيد. وسمحوا لي بزاف ما صورتش لكم الخرفان ديال العيد، ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو قبل ما يديهم واليهم، والله يدخلهم عليهم الصحة والسلامة يا ربي. اللي خدا شي حاجة الله يدخل عليهم الصحة والسلامة يا ربي، وان شاء الله عام اخر، الا بقينا بالحياة مرحبا باي واحد. وتبارك الله عليكم بالخوت. الغليمه الخوت راه سارحه. يلا برد عليها الحال، ماشي دابا ما عنديش انا مشكل تبقى سارحه الغلم دابا حتى الليل وتدخل، تبقى مثاليله مع اللهم الغلم تبقى سارحه، الحال بارد حسن ما تخرجها للشمس غادي تبقى غير مقيله، غتكرفس حتى وغتكرفس هي. اللهم يبرد الحال وتخرج هذيك الساعة تسرح، ولكن نعطلها، من الاحسن نعطلها، ما عندي ما يدار لما نبقى بارك معاها حتى تم غادا على خاطرها. المهم دابا هي راه يلاه بدات كتوقف شي نعجات بركو كيوقفوا، هما فين هما. المهم تتوقف على خاطرها عاد باش هذيك الساعة غادي نسوق نديها. والله يدير الخير اخوت، وتبارك الله عليكم، وكنتمنى لكم عيد مبارك سعيد ان شاء الله، والله يدخل لكم الصحة والسلامة يا ربي. واللي عنده شي خروف في الدار يعطيه الماء، راه الماء مزيان، وكاين اللي كيديه كينقص ليه الخروف دابا حيت كيتبدل ليه الجو، كيتبدل ليه المرقد. علاش كينقص؟ ماشي كيبقى في الكوري، كيبقى واكل حدا خوتو، كيبقى كيمشي كيتعزل بوحدو ولا كيتعزل هو واحد، كيبقاو يشوفوا الوليدات، كيبقاو يدوروا من هنا، كيبقى ديما مخلوع. نقول ما تبارك الله كندور وسط منا راه شبعانه. وسمحوا لي على هذا الفيديو جا بالليل، ما غاديش يجي باين مزيان. الله يدير الخير اخوتي تبارك الله. بالنسبة اللي كيسولني على الخرفان واش باقي عندي، مازال عندي خرفان صغار، هادو ما باغيش نبيعهم ان شاء الله حتى العام اخر، باقي نزيدين غير بالفلوس. وعام اخر ضروري خاص يكون عندك خروف غليظ عاد باش ثاني تبدا تشري في ديك الوقيته. اللهم ولاد الغلم ديالك تهلا فيهم، هذاك الشيء اللي وكلتيهم الله يجعل البركة، ماشي بحال الشاري شريتيه. بالنسبة للناس غادي نهضر في واحد الموضوع. بالنسبة للناس اللي كيقول لك الفلاحة دثروا، الفلاحة داروا، كنشوف في شي منابر اعلامية الفلاحة دثروا، الفلاحة داروا، الفلاحة تركوا. الله يكون في العوان على جوج جويح، لا على الكثاب ولا على الشاري الدرويش. الكثاب راه العام كامل هو السارح. انت غادي تشوف هاد الحال السخون اللي دار اليوم، بنادم راه ضال معاها النهار كامل. حيدني انا الثاني، انا اللي دخلت الغلم. شوف لي الناس اللي كيجيبوا الغلم من بعيد، الرحال، الناس اللي كيجيو من بعيد كيخليو الغلم، ما عندهمش فين تقيل، ما عندهمش فين يدخلوا، ما يضرقوا على الشمس، كيضلعوا معاها نهار كامل الشمس. راه ما غاديش تقدر تصبر حتى ساعة وحده، ما غاديش تقدر تصبر غير ساعة وحده معاها. والله يكون في العون، راه هو العام كامل هو كيعلف. حنا نديرو ما كيعلفش سارحه في الربيع، كيعلف هذيك 3 شهور، ولكن راه حتى موت الخروف ولا موت الحوليه حتى هي راه كانت كتعلف. راه الله يكون في العون، راه الله يكون في العون على جوج جوية، لا على الكثاب ولا على هذا. ولكن الاكثرية الكثاب اللي محن، راه العياد كيجي مرة في العام كيتقدى، ولكن الكثاب راه العام كامل هو كيشري في العلف مع مول الهري. مول الهري راه كتمشي عنده على ريال ما كيبغيش ينقص لك منها. هذا message بغيت نوصل للناس، وبلا تعليقات بزاف، بلا تعليقات شي حاجة. هادشي راه عادي، هضره عادية ديفا. انا بغيت نفهم الناس راه الخروف نعطيك غير تقابلو نتايا غير ساعة، وهذيك الساعة غادي تشوف واش غتقد عليه ولا لا. انا نعطيك الغلم ديالي، جي كسبها، وانا نجي نشري من عندك باش ما قلتي لي انت، باش ما قلتي لي الثمن نجي نشري من عندك ونعطيك الغلم ديالي، نعطيك الماكلة اللي عندي. ولكن اللي عندي وهذاك الشيء الاخر غادي تشريه ليها وتكافئ معها وتسرح معها في الشتاء وتسرح معها في الصيف، ونجي نشري من عندك باش ما قلتي لي نجي نشري من عندك. والله يدير الخوت الخير، الله يدير الخير. لا على جوج جوية. انا ما تهضرش عليا انايا، انا نهضر على الكساب الكبير اللي كيجيب الغلم من نص مليون مدعم ب 500 درهم، نهضروا عليه هو هذاك اللي ما معلف ما كاسب ما ضارب تماره ما والو، جاتو ال courrier direct حطها في ال courrier، جا الكاميو هاز ليه البهيمة حطها ليه في ال courrier كيبيع فيها الكيلو. هذاك هو اللي خاصنا نهضروا عليه. علاش هذاك الدعم ما يعطيوش للفلاح ونقصوا في الثمن، نديروا اسعار مثلا خروف ديال 50,000 تبيعيه ب 40,000 حيت عاطينك 500 درهم، الخروف ديال 70,000 تبيعيه ب 60,000 حيت عاطينك 500 درهم. هذا هو القانون اللي خاصو يكون، لا عليا ولا على اي واحد. ماشي نجيو نعطيو لواحد جيب الغلم ب 600 درهم وعاطينو 500 درهم دعم، كيبقى ليه الحولي في 100 درهم، كيبيعوا للناس كيبيعوا لهم ب 55 درهم ولا ب 56 درهم ولا ب 58 درهم ولا ب 50 درهم. راه هذاك هو اللي خاصنا نهضروا عليه بزاف. راه ما نهضروش على الكساب الصغير، نهضروا على الفلاح الكبير اللي يجيب الغلم فابور، هذاك هو اللي خاصنا نخرجوا ليه. والله يدير خير اخوتو كل واحد والاراء ديالو. سمحوا لي الا قلت هذه الهضرة، انا ما بغيتش شي تعاليق اللي تكون نديرها. انا هذاك الشيء اللي عندي راني قلت لكم. الا كنت غادي نهضر على الكساب الصغير نهضر على داك اللي جاب الغلم وكيبيع فيها ب 56 درهم الكيلو، هذاك هو اللي خاصني نهضر عليه. هذاك راه هو اللي محل الدرويش، ما دار تماره ما خاسر علف ما والو، جيب الغلم دخل ال courrier ليه الكاميو، عطينا الدولة عاطيه 500 درهم، راه هو اللي رابح. انا يجي ويديروا ليا بحال ما هكاك ويعطيونا 500 درهم، نبيع لك انا الحوليه ب 1000 درهم وعندي الرباح، ما خاسر شي حاجة. وتبارك الله عليكم الخوت، وما ديروش مني قلب الصواب، هذه غير هضره وديزه. والله يدير الخير والله يكون في العون. انا كنقول لكم الله يكون في العون على جوج جوي، راه حتى الدرويش راه مقصح. انا كيجي عندي ال client كنحشم نقول ليه الثمن، لحقاش موالف ياخذ من عندك الثمن، كيجي كيلقى ثمن اخر. الله يكون في العون على جوج جوي، الله يكون في العون. راه الدرويش حتى هو راه محرم، ما كاينش شي salaire كبير. راه المخير كيشد 3000 درهم، الحوليه دير 4000 درهم. الله يكون في العون والله يدير الخير. وتبارك الله عليكم والخوت، ما نطولش عليكم في هذا الفيديو ان شاء الله. هانتوما الغليمه تبارك الله راه غاده مشوره، لقات الهيشر هنايا، هاي شو كيتسبات مع الحد من هنايا، لقات الخمخم دافعوا البرد مع دار العجاج اليوم ودار الصهد بزاف، دافعوا البرد هنايا. مازال انت راه المدينة شاعل فيها الضوء، وهي راه باقا الساحة، راه الظلمة بدات كطيح، راه شوية الغلم ولات تبان شي شوية. وهذا هو اللي كاين تبارك الله. الله يدير الخير اخوش. هادو راه حوليات تبارك الله مخليهم، غادي نكسبهم ان شاء الله. وكاين شي وحدات غادي نبيعهم، المهم شي وحدات راني رشمتهم درت لهم الصباغه غادي يبقاو. ونتمناو يكون عام زين ان شاء الله، ينسينا في هذا العام ويطيح الخروف. راه انا بالنسبة لي انا هادشي راه قاصح. مثلا راه بغيت نشري خروف راه قاصح عليا باش غادي نشريه، وعاد باش ندوز به عام دابا ياكل عندي والعام الجاي راه قاصح. حتى انا بغيت السوق شوية يطيح باش انا نتقدى خرفان شوية يكونوا نازلين. انت تبارك الله، اللهم بارك، الله يدير الخير. والتحيه لاي واحد كيدعمنا. ايوا خلعنا. تحية لاي واحد كيدعمنا، وتحية لاي واحد كيخلينا commentaire زوين، وكنشكر اي واحد كيف ما خلى لي ال commentaire زوين خايب كنشكره من القلب. وتبارك الله عليكم الخوت، والله يدخل عليكم هذا العيد بالصحة والسلامة يا ربي، والله يعاونكم.